السكند اكسرسايز ده هنرسم فيه الاناتوميكال. هناخد السكند اكسرسايز بعد اذنكم. يلا بينا. الورقه اللي بعد دي هنعمل اول حاجه ايه؟ عشان ناخد منه الاساس بعض الادوار. انا يعني نبدا نحل الاكسرسايز. هو ده رسم اورينتيشن لاين. اورينتيشن لاين نرسم الاورينتيشن لاين بتاع كل رسم. هي صعبه بس في اورينتيشن لاين. خش بقى على التاني بقى. اول حاجه طبعا برضو نرسم بوينت سنتر اوف ذا هيد، سنتر اوف ذا انكل، ده الميكانيكال اكسس بتاعنا. في ميكانيكال اكسس ديفيشن هنوصل لحد اورينتيشن لاينز الاول يا جماعه. قسموا الاورينتيشن لاينز الاول. هي اساسيه. هنبدا نرسم الاناتوميكال اكسس اللي هي احنا عملنا الاناتوميكال ازاي؟ ناخد بوينت على الشافت واذر بوينت على الشافت، ناخد 4 بوينتس وبننصص المسافه ما بين البوينت دي والبوينت دي ونوصل لاين، يبقى ده الاناتوميكال اكسس. طب احنا ليه حطيناه؟ عشان احنا بنحتاجه في لما نرسم ميكانيكال اكسس في سيجمنت ممكن يكون الاكسس فيها مختلف. تمام. اللاترال الاناتوميكال بتاع الديستال سيجمنت الانجل تبقى كام؟ تمام، اللي هو فرق 7 ديجريز ما بين الميكانيكال والاناتوميكال. تمام، فاحنا هنرسم انجل 81 ديجريز. وهنقيس الزاويه ما بينهم، يعني دي 81 ديجريز، مش هنكستند الاكسس اوف ذا تيبيا. الخط ده عباره عن ايه؟ هنقيس 81 ديجريز لان دي اناتوميكال. الاكسرسايز ده اناتوميكال، بنقيس اناتوميكال انجل. حضرتك بنستخدم الاناتوميكال لما بنعمل الليفل احيانا لما بيكون في عندي ضغط. تمام، فانا عايز اتاكد اسمع اناتوميكال. لا اناتوميكال، عايز اناتوميكال بقى يدرسوا الفيمر، عايز كام ديجري اهو. يعني الاناتوميكال اكسس بتاع اللور فيمر كام ديجري من السنتر وقيس الاناتوميكال زي ما هو مكتوب. ده هذا البيت بيتشغل عليه. الايبكس طلعت كام في الاكسرسايز نمبر 2؟ انا بس هراجع معاكم تاني لو سمحت. كل اكسرسايز مش هنبروسيد فيه الا لما كلنا نرسم اورينتيشن لاينز وسنتر بتاع الشغل، لان دي حاجه بتلخبطكم ما تكرروهاش، لان ده منبع الاسئله اللي بتلخبط كل الناس اللي قاعدين اللي ما رسموش اورينتيشن لاين تاهت بينهم الزوايا. تمام؟ الزاويه دي اللي هي حاسب انت شغال.
هل هي سيمرالز ولا تيبي؟ ناخد كل عرض. ايه اللي طلع؟ الفكرة كلها حد في عنده مشكله في اكسرسايز نمبر 2؟ هنبروسيد يا جماعه، يلا.